السلام عليكم ورحمة الله. بالنسبة للناس اللي كيعانيو من السعال الحساسية، هناك وصفتين. الوصفة الأولى غادي تاخذ العسل مع مغلى القرع الأحمر وتستعملوه كشراب مدة 3 أيام حتى 5 أيام، غادي تشوف نتيجة طيبة إن شاء الله. بالنسبة للوصفة الثانية، تاخذوا 200 مليلتر ديال منقوع النعناع، 25 غرام ديال الزنجبيل الطري، مع معلقة صغيرة من زيت السمسم، زيت الثوم، زيت الحبة السوداء، وزيت الزيتون. يستعمل شراب 3 مرات في النهار 5 أيام حتى 8 أيام.